شوف اللوبيا 15 سلعه fort. هي زيد قولي له. اكد لنا على الطوماطيس يا هضره واه شحال راها؟ طوماطيس راها هايلة، راها 8000. مليحة. مليحة، الله يزين يامك ان شاء الله. هضريتي على البطاطا اللي راها غالية. بطاطا راها 10000. واه حنا ماذا بينا كنت هوت، ماذا بينا. والطماطم شنو قلت؟ طوماطيس رانا نقولوا 8000 ان شاء الله، راها مليحة. هذه يقولها يوسف. واه مرحبا بك، مرحبا بك، مرحبا هي بك. هدر لهم، هدر لهم يوسف. بلا شكيل. هدر لهم على ال marché راها. ال marché راه شوية متحرك، بصح شو الحمد لله يا ربي، احنا ماذا بينا كنت خد الساعة، ماذا بينا، ماذا بينا، surtout البطاطا. بطاطا شراها. هي الدور الكبير، البطاطا هي اللي تجيب المشتري، خاطرش البطاطا هي شراها تكسب. البطاطا. صاي راحوا سعيد راحوا. واه. شراها البطاطا شراها. البطاطا راها من 11000 10000، كما هذه هي كي تكون البطاطا رخيصة السلعة تكون بعدا تهود، تعمل تكون بطاطا على بالك نص الدراهم يديه غير البطاطا، 10 كيلو بطاطا مسوم 10000 10000 100000 تسمى بزاف. هي صحيح، شكرا يوسف. يعطيك الخير حبيبي. عشان التمرة اخويا، عشان التمرة. قول شاك تبيع لنا التمرة منا؟ 35. بارك الله فيك. راني هنا. عشان الدنجال يوسف. ويمين 14 سيدي حبه على 15. زيدي قولي له، قولي له. والخيار؟ والخيار. خيار خويا. كابويا، قولي لها كابويا. الكابويا. كابويا ديمين. كروطه. كروطه 7000. الله اكبر. نروح من ندورو شوية نهضروا. مليحة. هذا بيهدر. روح منا، روح منا، روح منا. باجا هي اللي طل باجا. طل. شاك تبيع لنا تشينا هنا؟ تشينا 15000، 15000 15000 15000. والتفاح؟ تفاح ثاني 15000. برخصه، برخصه. كل تفاح 15000، تشينا 15000، كلشي راه باطل اليوم. سي رحمة الله. بطاطا 5000. هيا الله يبارك، الله يبارك. هذه قضية تاع بطاطا 5000. يلا.